حسن الطاهري، النائب الاول رئيس جمعية منابع. هذه الجمعية هي جمعية فتية، يعني تقريبا هذه مده ديال 3 او 4 اشهر تاسيسها، وتضم مجموعة من الكفاءات التي لها يعني خبره كبيرة في الميدان الجمعوي. الاهداف ديال الجمعية ديالنا هي انها تعنى بكل ما يهم الحياة اليومية للمجتمع المدني، كل ما هو ثقافي، رياضي، اجتماعي، وكذلك تعنى بالمجال البيئي. خلال هذا الشهر ديال رمضان المبارك، الجمعية على غرار السنة الماضية ارتأت ان تعمل هاد الموائد ديال الرحمن طيلة شهر رمضان. وخلال هذا الشهر كذلك ستتخلله مجموعة من الانشطة للجمعية، كالحمله التحسيسيه بالنظافة، وكذلك المحافظة على التأثيث الحضاري، اضافه الى تخصيص ليلة بمشاركة او بشراكه مع المندوبيه الجهوية للصحة، وكذلك المندوبيه الاقليمية للصحة والمكتب والمديريه مديره مركز تحقن الدم، بتخصيص ليلة لتحقن الدم، نظرا لما تعرف هذه المادة الحيوية من خصاص في بالمستشفى الجهوي. بهذه المناسبة الاعضاء ديال الجمعية كمكتب وكمنخرطين ينوهون ويشكرون كل من يساهم في هذا العمل الجمعوي المحض، سواء من قريب او من بعيد. انا كنت نخدم غير السناك ديال الماكلة، ولكن دابا ملي تعيطوا لي الجمعية تنخدم معاهم في سبيل الله كمتواطئ، تنطاوع معاهم في هادشي ديال في سبيل الله. الناس ديال اللي تيفطروا هنايا، ديال الناس تيفطروا تيجيو بزاف ديال الناس، 140 واحد، 140 شخص تيجيو يفطروا عندنا. وان شاء الله كل عام تنتمناو كل عام تولي هاد الجمعية ديما دير بحال هاد الحوايج هادي ان شاء الله، وتمشي المسيرة كبيرة ان شاء الله بحول الله. وتجربه مزيانه، اي انسان يتمنى بحال هاد التجربة هادي ديال المتواطئ يتطاوع مع هاد الناس هادو الفطور في سبيل الله مزيانه. تنتمنى اي جمعية دير بحال هاد الشكل هذا ان شاء الله.